ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نادى منادي يوم القيامة من تحت العرش أين أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فيؤتى لأبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم فيقال لأبي بكر قف على باب الجنة فأدخل من شئت برحمة الله ودع من شئت بعلم الله ويقال لعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قف عند الميزان فثقل من شئت برحمة الله وخفف من شئت بعلم الله وخفف من شئت بعلم الله ويحصى عثمان حل البين ويقال له البسهما فإني خلقتهما أو ادخرتهما من حين أنشأت خلق السماوات والأرض ويعطى علي بن أبي طالب